شد شد شد. 10 ديال الصباح وانا في كازا. فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو لل marché. صافي شدينا الطريق ديال بصح، وطبيعة الحال خاصك ترتاح في station، خصوصا الا كنتي بوحدك انت اللي كتسوق، راه شي 4 السوايع انت كتسوق راه بزاف. صافي ملي بدينا كنقربوا ندخلوا تطوان كنشوفوا الجبوله، كتشوف الديوره في الجبوله الصاد راه ما يمكنش. وانت في الطريق ديال ال marché كيبانوا لك السوارت كيتسايروا الناس ديال الكرا، واتفقنا مع واحد ومشينا معاه. وفي marché اللون الزرق في اي بلاصه، الديور، ال garage، poteau، الصاد اللون الزرق في اي بلاصه. صافي وصلنا الدرب اللي فيه الدار، كيف ما كتشوف من برا كتبان لك الدار بحال ما مصلوحات او بحال كتصلح. ملي ما كتدخل لداخل كتلقى فيها داكشي مقاد، فيها بيت نعاس، فيها كوزينه، فيها طواليط، فيها صالون وفيها بيت. هادشي كامل بشحال الليله؟ دار الليلة 250 درهم. باب ديال الطواليط في وانا صافي عييت، انا ما قديتش نكمل، طحت نعست. فيقوني مالي الدار قالوا لك يلا الكورنيش. المغرب دابا كيأذن. جربنا الببوش والحمص، من وجهي كتبان لك. صافي اكتشفت ان المغرب كامل كاين في مارتيل، والاجواء في شكل، واخا الزحام كاين تماك mais واحد الجو زوين. وشفنا واحد ال train خارج على السكة كيعمر، ما عرفت فين غادي بدوك الناس ناشطين. بقيت انا كنتحرك شوية وانا نرجع للدار. so سالينا ال side walking. يوم تاني قررنا نمشيو نتبحروا في المضيق. Come on, come on, you want it. Come on, come on and get it. Come on, come on, I want it. 오늘 밤이 저가 you want no one else. Come on, come on, you want it. Come on, come on and get it. Come on, come on, I want it. 오늘 밤이 저가 you want no one else. Come on, come on, you. 오늘 밤이 저가 you want no one else. Come on, come on, you. Come on, come on and get it. Come on, come on, I want it. 오늘 밤이 저가 you want no one else. Do you want to party? 후회 없이 baby, I won't tell nobody. 내가 널 지켜줄게 however you want it, my baby. Do you want to party? 후회 없이 baby, I won't tell nobody. صافي وصلنا للبحر. انا طلاقيت في الماء، ما كنعرفش نعوم. وعجبني هذا البحر، عليها قررت بغيت ندخلكم تشوفوا معايا الماء. ملي دخلت التليفون وكيف ما شفتوا انني التليفون صورت به، ملي بغيت نحبس الفيديو ما بغاش يتحبس، والتليفون تماك خسر، التليفون خسر وطفى، ال vlog كامل غادي يمشي داكشي كامل. صافي انا تماك راسي دارني شويه، قالوا لكم ماني الدار اجي تدخل معنا في الطوموبيل، كتدخل وسط الماء. اول مرة نشوف طوموبيل كتطلع فوق الماء، وانا ما كنعرفش نعوم، لا لحتيني في البحر نغرق. صافي هذيك قلت غادي نتلاح، خصني نجرب نتلاح فوق الماء، مع تلاحيت راه ما كايناش الارض، هذا الشيء علاش. شد شد هاكي. راه ما قديتش نتحرك، بقيت ثابت في بلاصتي، ما بغيت ندير شي حركة نزيد ما قدرتش، يعني بحال لحتيني وبقيت واقف في بلاصتي باغي نجرب داك الشيء ديال السباحة ما قدرتش، يعني بحال شي حاجة كتجري من التحت ولا شي حاجة. صافي هذيك من الاخر ما كنعرفش شنو هو. صافي ما عمري جربت انني نفكر انني نولي سباح ولا شي حاجة. صافي سالت التبحيره دازت top تماك في الفنيدق. في الليل عاوتاني تحركنا الكورنيش ديال مارتيل، والتليفون حطيته يتصلح وبقيت مكملة بتليفون ديال خويا. وفي الطريق شريت واحد البرجر اللي ب6 دراهم اللي هربان زوين. في ديك الليلة اكتشفت بزاف ديال الحوايج. عرفتي، الفلوس كتصنعوا تماك، اي حاجة طايحة على راسك كتلقاها تماك. اصحاب القمر هما اللي الكتوبه، اصحاب الحنه، اي حاجة طايحة في راسك كتلقاها تماك. وانا شريت واحد الكتاب اللي ب 25 درهم، وصحاب القمر حتى هما. اشرح لي اللعبه. دابا الا جات شي رقم غادي تربح، ولكن الا جات شي خط ولا شي حاجة ولا خرجت ما تربحش، فهمت؟ جوج، ثلاثة. لقينا ال train خارج على السكه، واقف الضو الحمر، ناس ناشطين. الطوموبيلات كيشعلوا بالضو، خويا ولكن في الطوموبيل كتشعل بالضو، وخويا ما عندوش permis. عليها مشيت قصدته، قلت له راه حيد، انا عندي ال permis. صافي، في الطريق تقدمني شي مأكولات، مشيت عاوتاني سولت على التليفون وما كاين حتى شي خبار. نهار الثالث قررنا نزيدو لبعدو ونمشيو للفنيدق. الصخر وقيله. والجمل جا هنا صاحبي. صراحة البحر ديال الفنيدق حتى هو زوين حتى هو، وكيف ما كتشوف انني كنحاول ندير ال meditation، تامل، والتبحيره حتى هي طلعت زوينه. so الخبر ديال التليفون ها هو، كيف ما كتشوف انه مجروح مسكين، كان مركز العمليات. المهم الضربة هذه اللي كانت فيها كاع كانت فيه. so كما كتشوفوا الباندات، ديمادات وداكشي كامل، مشات لي l'afficheur، درنا لي l'afficheur جديدة وما بقاش كتقرا فيه حتى شي carte SIM، ما بقاش كتقرا فيه carte SIM، وهو رجع داكشي كامل اللي كان فيه. Tomorrow. كاين المسمن ولا حرج. المهم دابا انا غادي لضمان كاش. What the fuck، ساد اصاحبي، ضربنا ال trajet كامل وفي الاخر لقينا ساد. عرفتي دابا شنو وقع؟ وقفني واحد الدري كيعرفنا في يوتيوب. تصور معايا، انا ماشي في مدينتي وفي مارتيل، وقفني واحد كيعرفنا في يوتيوب، يعني في بيسيات، قال لي كنتبع شروحات ديالك في يوتيوب وداكشي كامل. المهم تحية لهذاك الدري. So دابا شادين الطريق للكاش بليس باقا. صافي، نهار الاخر قررنا نطلعوا لطنجة، من تماك نهبطوا l'autoroute وحده direct لكازا. المشاعر ديالي والدماغ ديالي بقى بحال اللي هادشي كنظن عاطي الوقت ديالو. سير الطوموبيلات وراها. شوف اخوان واش كيطلع. بحر كامل صخر، وكاينين الناس اللي كيصيد، وكاين هذاك الصياد اللي كيصيد، زوميو عليه، هو راه هو كيصيد. صراحة بحر ماشي ديال العومان باينة فيه، والناس اصلا كيطلعوا مالي، راه الناس مشيت طلع تماك وتبرك تحت الشجرة احسن حاجة. صراحة السفر مارتيل دازت زوينة بزاف. اول حاجة البوليس اللي مسهلين الطريق، وثاني حاجة الناس ديال مارتيل حتى هما في شكل كتبان لك واحد اللهجة في شكل كتحرك تماك، وزائد الناس الاوروبيين كتلاقى الناس اكثريا اسبانيوليين. شكرا الناس ديال مارتيل على الترحيب ديالهم.